جفيف فريغونا، جفيف الدير، جفيف carré، هذا الشيء راه كاين، ولكن الاثمنه، حيت كاين اللي كيقلب على ارخص ثمن في السوق. حنا ما كنقلبوش على ارخص ثمن في السوق. Top Article بالجملة او Top Article Maison ديما كتجيب حاجة الممتازة باش ان شاء الله ال client يدي واحد الحاجة يفرح بها. يعني كنلقاو جوده ثانيه، جوده ثالثه، جوده رابعه. انا كنصور لكم دابا من قلب الحدث. كاين هاد العلاقات، هذا autocollant، تا هما فيهم الانواع. l'autocollant تا هما فيهم اشكالات تبارك الله، الصغار، الكبار، ال moyen. كاين اللي كيلصقوا مزيان، كاين اللي شويه، كاين اللي يبينوا به. ايضا هاد النشافات، نشارات عفوا، نشارات على الاشكال ديالهم والانواع ديالهم. المنظمات القطاني، خمسة الاشكال، ستة الاشكال. منظمات القطاني عاديه، متوسطه، المزيانه، كلهم متوفرين. les boîtes، بحال دابا هاد ال boîte هادي 80 درهم، 100 درهم، كتلقى الاثمنه ديالها غالي. This is how much, please? This one, 43. There is many color? How many color? Three color. And how many pieces in carton? Eight piece. Eight pieces. One carton, one box. Okay, give me me please. Thank you very much. بلاستيك منظمة ديال الثلاجة كاينين، ولكن la qualité، ديما تنهضروا على la qualité. كاينه العاديه، هذه هي اللي كاينه دابا في السوق، وهذه هي جديده، شكل جديد. les boîtes اللي بغيتي كاين، premier choix، deuxième choix، troisième choix، quatrième choix، كلشي كاين على حساب الثمن. اللي كيقلب على رخيص راه غادي يلقى يعني جوده شويه، اللي كيقلب على جوده ممتازة راه غادي يلقى.